ردوا البال، ماتش زامبيا يقدر يكون فخ، والتعادل فيه يقدر يخرجنا من الرباط. واش غدا الاثنين المنتخب الوطني عنده موعد حاسم في الماتش الثالث ديال المجموعة ضد زامبيا. يعني ما غاديش يسدوا اللور وغادي يخرجوا يقلبوا على البيت، وهذا الشيء يقدر يخلي مساحات. وبالنسبة لتغييرات وليد الركراكي، اهم خبر هو احتمال كبير يرجع اشرف حكيمي. وهذا الشيء كيعني اننا نقدروا نشوفوا تغييرات في الهجوم، وممكن يعتمد على ابراهيم دياز. ودابا اجيو نفهموا الحسابات ومع من غادي نلعبوا. الا ربحنا وتصدرنا المجموعه، هاد الطريق كتبان سهلة نظريا، ولكن الا ما قدر الله وجينا في المركز. المهم الدراري عارفين المسؤولية والجمهور واجد باش يهز ال terrain. خليو لي في التعليق توقعاتكم.